السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم اخوكم علي جودة من قناة فيجي جديد، وبإذن الله اليوم عندنا رحلة صيد القباقب. طبعا حاليا انا في جزيرة نون جنوب البحرين، وان شاء الله نتوفق اليوم. طبعا لا تنسى اذا ما كنت مشترك في القناة اشترك ويانا وتضغط زر اللايك، نشر فيديوهات حق الاهل والاصدقاء. طبعا راح استخدم اليوم النيزة والقفابيز والنظارة والسنوركل والخباطة، وراح ادور لي كيسة نايلون نحط فيها القباقب لان نسيت اجيب الشبكة اللي وياي. ونقول بسم الله الرحمن الرحيم وتوكلنا على الله.
لا يطلع شيء. روح البيت. خيرت. عيد.
لله رب العالمين، وفقنا اليوم مثل ما جيتوا في الفيديو. كم من قبقب، نشوف كم عددهم. طاير بعد. طبعا هذه واحد صغير، اثنين وثلاثة أربعة حلوني زين ذي، خمسة ستة سبعة ثمانية. أيضا حصلنا بعض العظامة غريبة، الله أعلم عظامة سلحفاة أو حياسة ما يندرى شنو نوعها. اللي يعرف العظمة يكتب لنا تحت الكومنت. وطبعا ان شاء الله استمتعتوا ويانا في النهايه، لا تنسوا تضغطون زر اللايك وزر الاشتراك في القناه، ونشوفكم على خير ومع السلامه.